السلام عليكم، شو اخباركم؟ وياكم حسن من قناة ري مفترض جيمنج. العفو غلطت. طبعا اليوم رجعت لكم بحلقة جديدة على القناة. طبعا اليوم ببجي بدون صوت. بدون صوت. انا حاحكي واعلق يعني صار بالجيم وهاي. طبعا اذا الفيديو ممل شوية اسفني، هاي بداية لان قلت حاسوي الفيديوهات كلها هيج. وبس خليكم مع المقطع، مشاهدة ممتعة. ايه طبعا هنا نزلنا المخيمات. لوتنا وخلصنا ونطلع، ما بدي احرق عليكم، انتو كملوا الباقي. اوكي طبعا هنا نزلت ولوتت، لقيت هذا السلاح ولقيت بعد سلاح وخوذة، ومن هاي الاشياء لقيت علاجات وهاي. طبعا راح يطلع لي بوت. طلع لي بوت. قبل لا يطلع البوت شعلت هاي اللي على شكل قنبلة صوتية مدري شنو. المهم ولقيت ام 4. طبعا طبعا نسيت انوه على شغلة. انه والله نسيت. المهم اتذكرها وش اسمه. ناوي اقول لكم طبعا لقيت بوت نفس ما جسا حتشوفون. رمى. طبعا هنا غدات سكوب 4 وانا ما اعرف، يعني ما اعرف ارمي بين مكان كلش قريب قتلته. وهاي وبس لوته وانتو كملوا يظن الباقي. طبعا نوه على شغله. الفيديو تماما ما بيه اي صوت، تماما تماما.
اوكي، طبعا هنا قلت لجماعتي حجيب سيارة، وإنه قلت لهم مش خنروح لمنطقة لمان اللي هو الزون. رحنا لقينا سيارة صعدنا بيها، ورقم 4 مدري صار يمه فتأخر علينا، فعفته إنه برجع أتحرك قلت لازم أخذ خطية وبس. اوكي، لقيت السيارة وش اسمه، لقيت بوت، دعمته، ورجع ونزلت لوت هاي. طبعا العدادات مالتي قاعد تخربطني في هاي. ونفس ما قلت لكم على رقم 4 ورقم 3 ثمات، وعفنا. صار لي ساعة أقول له هيا بنا هيا بنا، هو ما فصل، بس يمكن راح صار عنده شغلة ضرورية هاي أو أي شي، وبس. كملوا شو الباقي.
اوكي طبعا وصلنا على السكول. طبقنا كان قناص وقتلت اول واحد، واحد قتلت كل جماعتي، ورقم واحد يعني قاتل بس وقعته فنشته بسرعة، وجا صاحبه خلينا نشوف ايش صار. لما اجا صاحبه طبعا طلعت له من هناك. اول شي عالجت قبل لا اطلع له، وغيرت السكوب، عالجت اخذت باندج نوب. طلعت من السرخ دلت ورا السيارة. والنوب شافني ضرب ضربتين على السيارة. رجعت بسرعة. او انا هم ضربت قلت اشوفه. نوب جه هنا صراحة دمجته يعني، بس هو في طلقة واحدة شوف سوى بدمي وحرمت لنا ومتت. وبس لنا وصلنا الفيديو، لا تنسون لايك والاشتراك بالقناة وبيس.